السلام عليكم يا بنات، عاملين ايه؟ ازيكم؟ اهلا بيكم معايا في قناه سولي. وحشتوني. فيديو النهارده هيبقى خفيف كده. هوريكم حاجات جبتها من الوكاله. انا كنت عملت معاكم فيديو قبل كده حاجات جبتها للبيت. هسيب لكم ان شاء الله اللينك تحت في صندوق الوصف. هوريكم النهارده حاجات كده انا جايباها، بس هعينها للجهاز. حاجات برضو للبيت، بس هعينها. هقول لكم الاسعار. الحاجات ان شاء الله تعجبكم، تاخدوا فكره سريعه كده. والمكان فعلا هناك، عايزه اجيب هدوم للبيت. وهدوم يبقى شكلها حلو، يعني يعتبر خروجه تلبسيها في البيت، حاجه شيك مش وحشه. وخامات، وفي براندات، نقي اللي انت عايزاه. فانا هوريكم الحاجات اللي انا جبتها. هوريكم جزء بسيط كده وان شاء الله يعجبكم. يلا كده بسرعة اعملوا لايك الفيديو، اعملوا اشتراك وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ما تنسوش تدعموني. ويلا كده نقول لا اله الا الله محمد رسول الله، ونبدأ مع بعض الفيديو. اول قطعة يا بنات دي كانت ب75. دي انا كنت جايباها من محل، من مش من ستاند. فالمحل ما كانش بيرخص. في محلات كتير قوي هناك في الوكالة ومش بيرخصوا. وحتى الستاند مش بيفصلوا خالص. تمام. فدي كانت ب75. عجبني شكلها. خامتها قصدي تقيلة قوي. بصوا، دي كده من جوه. تمام. بتدفي وهي صوف يعني. دي القماشة من قريب. الالوان دي بقى البسي بنطلون او وفقي طرحه، او يعني شوفي اللي انت عايزاه. انا جايباها للبيت، انت عايزه تخرجي بيها خروجي. اللي انت عايزاه اعمليه. انا عجبني ان الحاجات هناك خامتها كويسه وبالتيكت. ومش مستعمله. انا مش جايبه حاجه مستعمله، كلها جديده وبالتيكت. تمام. ده التيكت بتاعها من جوه. يعني انا الحاجه وانا بجيبها يعني بفصصها كده، اللي هو هاخدها تمام حتى لو سعرها قليل، بس برضو عايزه اتاكد انها حاجه كويسه. بس عيب القطعه دي ان العراوي بتاعتها واسعه، يعني كل العراوي دي انا ضيقت منها علشان الزرار اعرف اقفله بس. تمام. يعني بصوا، حتى دي ايه، عايزه تضيق تاني بعد ما انا ضيقتها. ده بس العيب الوحيد اللي فيها. ده كده شكل الكتف من فوق، فيها استك كده عشان تدي منظر. يبقى الشكل ده يعني منفوشه كده. ده كده الكتف، وده شكلها من قدام. وده كده من الظهر. ما فيهاش اي حاجه، هو بس القمر كده اسود من تحت زي الكم. بس كده. القطعه دي يا بنات انا جبتها من محل تاني، كان سعرها 20. في محلات بيبقى فيها اسعار مختلفه، يعني مش المحل بيبقى اسعاره موحده. لا، بيبقى فيه اسعار كتير. وعايزه اقول لكم برضو ان الوكاله ما فيهاش فصال، مش عارفه. كان في ناس بيقولوا ان هما بيشتروا بيفصلوا، بس الهدوم فعلا ما فيهاش فصال خالص. اذا كان الهدوم يعني في محل او بتتباع على استندات، فهي ما فيهاش فصال. وفي اسعار بتبدا من 7.5 كمان، بس بتبقى حاجات يعني فعلا مش حلوه. وفي حاجات بتبقى ب120، وفي حاجات ب400. ففي اسعار قليله قوي، في اسعار عاليه قوي. هاتي انتي اللي يعجبك. المهم، القطعة دي بصوا هي بتمط كده. تمام. برضو ده التيكت من جوه اهو. عشان كان حد سألني قبل كده الحاجات دي مستعملة ولا لا. لا، الهدوم اللي انا جايباها دي مش مستعملة وبالتيكت، وانا بتأكد كمان. وانتي الحاجة امسكي القطعة معاكي واقلبيها بيها وش وظهر، وتأكدي ان هي تمام، ما فيهاش حتى خدش صغير قد كده، حتى لو كان سعرها جنيه. هاتي الحاجة كويسة. المهم ان دي شكلها كده من فوق. هي من فوق عند منطقة الصدر كده شيفون. تمام. اهي. من عند الكتف برضو شيفون، من عند الكتفين. وبرضو ده التيكت من فوق اهو. ودي الرقبة بس فيها اللمعة دي. وده كده شكلها من قدام. هوريكم شكلها من الظهر. هي برضو سادة كده من الظهر، وده طولها. هي طويلة، هي مش عند الكمر يعني، هي طويلة شوية. فهتاخد اي جسم. وده كده من فوق. بعد كده يا بنات القطعة دي كانت ب35. سعرها كويس، وهي طبعا منتشرة. يعني الحكاية ان هي تبقى مقلمة كده. منتشرة من زمان، بس انا عجبني اللون ده وعجبني خامتها، وانا هلبسها في البيت، فمش فارقة معايا ان هي حتى لو متكررة. يعني الشكل ده منتشر. خامتها اهي. كويسة، تقيلة مش خفيفة. تمام. وده التيكت من جوه اهو.
انا بوريكم بس التيكت علشان اثبت لكم ان الحاجه بالتيكت وجديده، يعني حتى ما فيهوش قطع، اهو التيكت كمان. بس ده شكلها، وده الحجم اهو، المقاس اهو. هناك ما فيش ان انت تقيسي غير في اماكن، يعني في محلات معينه. في محلات بيبقى فيها بروفه فيقولك لو عايزه تقيسي قيسي، في محلات تانية ما فيهاش. ولو انت هتاخدي قطعه من على ستاند برضو مش هينفع تقيسيها. في بيقولك لا، ممنوع ان انت تقيسي، حتى لو قلت له انا عايزه اروح اقيس في المحل اللي قدامك مثلا في البروفه. في بيرفضوا خالص، وفي ممكن يوافقوا. الحل مثلا لو انت عايزه تضمني ان الحاجه اللي هتجيبيها مش ضيقه، ان انت تاخدي معاكي مازوره. وتبقي محدده تقيسي مثلا حاجه عندك في البيت، وتحطي عليه المازوره وتحسبي لحد الرقم ده، انا هجيب كل هدومي لحد الرقم ده، الوزن ده يعني. او تاخدي قطعه معاكي، يعني حاجه من هدومك وتوديها هناك، وتحطي كل قطعه عليها وتقيسيها، فاهميني؟ يعني انت تاخدي مثلا شميز من عندك، وتحطي عليه اي شميز بقى تلاقيه هناك، بلوفر ايا كان، وتقيسيه عليه، ولو نفس المقاس او كويس هاتيه. دي اسهل حاجه، لان انت ما ينفعش تبدلي. برضو مش كله بيبدل، يعني انا في واحد بدلت معاه والباقيين لا خلاص انت اشتريتيها هنعمل لك ايه، حتى لو طلعت ضيقه او واسعه. ولو قلت له هاخد قطعه تانية فما بيرضو، يعني مش كله بيبدل. فانت لازم تبقى عامله حسابك. بس دي كانت القطعه، هي بسيطه كده. وسعرها كويس. بعد كده القطعه دي كانت سعرها 40. بصوا هي يعني، هي اصلا مش تقيله، بص ان هي مخرمه كده. بس فكرتها كويسه برضو، الخامه مش خفيفه قوي، بس عشان الخروم دي فانتي لازم تلبسي تحتيها حاجه. او لو الجو يبقى يعني مش تقيل ومش خفيف، هتبقى مناسبه معاكي في البيت. دي كانت ب40، وانا ما عنديش اللون ده فحبيتها. وشكلها يعتبر كويس جديد يعني، والخامه برضو مش وحشه. والتيكت اهو، بصوا اهو. اهو مقاسها لارج اهو. فانا بقى علشان ما كنتش بقيس على هدوم او مزوره، فانا الحاجات عشان انا كمان رفيعه، فالحاجات بالنسبه لي بالويم كده شكلها يعني كويس مش ضيق. بس كده، هي كده زراير من قدام ومن ورا ساده خالص. بعد كده يا بنات القطعه دي كانت ب40، ودي كانت من محل برضو. اهم حاجه لو انت عايزه تجيبي حاجات كويسه من الوكاله ان انت تلفيها كلها، يعني اختاري كده يوم تروحي الصبح بدري. حاولي تبقي هناك الساعه 8 الساعه 9. في بيفتحوا من 9، في بيفتحوا من 10. علشان تعرفي تنقي كويس، هتبقى الحاجات كويسه والوقت مش هيكون اتزحم، فهتعرفي تنقي اللي انت عايزاه كويس. ده التيكت بتاعها من جوه اهو. تمام. فانا عشان برضو قلت لكم يعتبر الحاجات دي انا مش بقيسها هناك، حتى لو في بروفا، لان هي يعني شكلها مش ضيق، شكلها كويس، او هيبقى على قدي بالظبط، او واسع شويه، الواسع اللي هو الحلو مش اللي هيضايق يعني. ده شكلها من قدام، وده برضو تيكت اهو. وده كده شكلها من الظهر. وفي كمان هنا يا بنات مكان للشماعة برضو، عشان لو عايزة تعلقي منها كويسة يعني، مش ليه حاجة سعرها قليل واي كلام، لا يعني كويسة اوي. بعد كده القطعة دي ب35، هي دي يعني بتتلف كده، بصوا كانت منتشرة برضو ان هي تتحط كده. دي الياقة اهي واسعة، وهي يعني دي بتتقفل كده، والرباطين دول وتربطي على جنب. برضو ده التيكت اهو من فوق. تمام. دي كان سعرها 35، وده كده شكل القماشة. طبعا هي مش شرط بيت، يعني الحاجات دي اصلا خروج، انا عايزة البسها في البيت براحتك يعني. انا بوريكي كل الاشكال. ده شكلها، ودي الخامة، هي مش خفيفة ومش تقيلة، يعني كويسة. فده كان شكلها. دي كده الحاجات البسيطة اللي انا حبيت اوريها لكم. عايزة بقى اقول لكم دلوقتي عن عنوان الوكالة. بصي يا بنات، طريق الوكالة لو انت من اي محافظة او لو انت من القاهرة، في اسهل طريق اللي هو طريق المترو. انت كل اللي هتعمليه ان انت هتنزلي محطة جمال عبد الناصر. وبعدين تسألي اي فرد من افراد الامن، تقولي له انا عايزة طريق الاسعاف. طب لو انت هتضطري تنزلي محطة رمسيس اللي هي الشهداء وبعدين تغيري، فانت هتنزلي محطة الشهداء، وده اللي انا بعمله. وبعدين بغير اللي هو اتجاه المرج، وبطلع المترو وبنزل محطة جمال عبد الناصر. هي تاني محطة بعد ما بغير من الشهداء.
المهم ان احنا هنتقابل يعني في محطة جمال عبد الناصر، كلنا هننزل محطة جمال عبد الناصر اللي هو اتجاه 26 يوليو. اسألي اي فرد من افراد الامن اللي هناك، قولي له انك عايزة اتجاه الاسعاف. اتجاه الاسعاف هو ده الوكالة، بس انت مش هتقولي الوكالة، انت هتقولي الاسعاف. ولو قلت الوكالة مفيش مشكلة، بس الاسعاف هي الوكالة. تمام، عشان ما تبقيش متلخبطه. طيب لو في حد تاني مش عايز يروح بالمترو، في عربيات او ميني باص بيروح التحرير، انزلي الاسعاف واسالي اي حد هناك، قولي له فين طريق الوكاله. تمام. المهم ان انت بعد ما بتطلعي من اتجاه الاسعاف، فانت هتطلعي السلم، هتلاقي في ناس كده فرشه على الارض بتبيع هدوم، وبعدين هتلاقي في وشك كده هتلاقي كوبري، يعني هتلاقي كوبري فوق، هو ده اللي احنا عايزينه كده. انت ماشيه صح. فانت هتمشي من تحت الكوبري، هتعدي الشارع وهتفضلي ماشية على جنب، حتى هتلاقي في ناس بتقعد يعني على الارض كده. خلاص انت كده ماشية صح. وهتلاقي زي سور كده، سور اصفر كده، هما تقريبا بيبنوا حاجة وراه. فانت هتمشي كده، هو هتحسيه ممر ضيق كده. فانت هتمشي كده، هتفضلي ماشية، وهتلاقي يمينك الناس بقى بدأت تقف بالاستندات. هو كده انت بقيتي في الوكالة. الوكالة عبارة عن شوارع جانبية بيبيعوا فيها، بيعلقوا على الاستندات، وتلاقي محلات الهدوم. طب لو انت طلعتي من المترو ولقيتي بس الكوبري في وشك ومش عارفة تمشي الوكالة، اسألي اي حد، اسألي حتى اللي قاعدين على الارض، قولي له فين طريق الوكالة، هيقولك عدي الشارع اللي هو تحت الكوبري. واسالي حتى البياعين اللي قاعدين في الشارع، قول لهم فين طريق الوكاله، هيقولوا لك امشي على طول. فانت هتفضلي ماشيه على طول، وهتلاقي على يمينك زي ما قلت لك الناس اللي واقفه بالاستندات. افضلي انت ماشيه، هتلاقي بقى الاستندات كتير ومحلات هدوم كتير. علشان تروحي وما تتوهيش ان انت برضو هترجعي للكوبري، يعني الكوبري ده هو يعني الوسيله اللي انت بتعلمي بيها المكان علشان ما تتوهيش. فانت هتعدي من تحت الكوبري عشان تروحي الوكاله، وانت راجعه برضو هتعدي من تحت الكوبري عشان تنزلي المترو تاني. هو ده طريق الوكاله. يعني الطريق سهل قوي، الحاجات كتير. عايزه اقول لكم كمان ان انا سالت بياعين هناك، قلت لهم الحاجات او الهدوم الجديده بتيجي امتى. قالوا لي كل جمعه وكل سبت، السبت والجمعه اللي بيجي فيها الهدوم الجديده. وكنت سالت واحد هناك بيبيع، قلت له انا عايزه اعرف انتوا هتعملوا ديسكاونت او اوكازيون يعني هيبدا امتى. فقال لي في نص واحد هيبدأ الاوكازيون على الشتوي كله، علشان هينزلوا الصيفي. فلو انتوا عايزين تجيبوا الحاجات بسعر مهاوت شوية، وبرضو حاجات كويسة وبالتيكت، وحاجات احسن كمان من اللي وريتها لكم، فانتوا عندكم الجمعة او السبت، طبعا طول الاسبوع شغالين، بس انا بكلمك في الحاجات اللي هتبقى جديدة. تمام، لان فعلا في ستاند بقابله الستاند الواحد فيه 3 4 قطع جداد وتحفة، وفي ستاند ما يبقاش فيه ولا قطعة، فانت محتاجة ان انت تلف كتير قوي. بس دي كده عنوان الوكالة. ولو في اي حاجة اسألوني وانا ان شاء الله هجاوبكم عليها. وما تنسوش بقى تدعموني وتعملوا لايك للفيديو، وتعملوا شير للفيديو، وتدعموني وتعملوا اشتراك للقناة. وشكرا لكم يا بنات.